السلام عليكم خوتي العزاز، ومرحبا بكم معايا في هذه القصه الجديده والمختلفه بزاف على القصص اللي عملت من قبل. اليوم غادي نحكي لكم على قصه ديال شخصيه خياليه تحولت من رسمه بسيطه في جورنال لوحش صغير بوجه عابس لشهره عالميه وسط المشاهير. هاد الشخصيه سميتها لابوبو. اجيو معايا نعرفوا شكون هي لابوبو، كيفاش تزادت، كيفاش بانت، وكيفاش ولات ظاهره كيف حل الاعصار في الاسواق وعلى مواقع التواصل الاجتماعي. وبالطبع ما تنساوش تشجعوني باللايك وبارطاج وتعليق مزيون من عندكم، واللي باقي ما اشتركش في القناه هذه فرصتكم انكم تشتركوا. دير سبسكرايب دابا وخليك معايا حتى لاخر القصه. ما نزيدش نطول عليكم ويلا نسمعوا القصه. القصة خوتي بدات مع فنان صيني سميتو كاسينغ لونغ، واحد الانسان اللي كان مولوع بالاساطير القديمه، خصوصا ديال الشمال الاوروبي، الشمال البارد، فين كيحكيو على مخلوقات عجيبه وغريبه كتعيش في الغابات وسط الثلوج والجبال العاليه. من وسط هذا الالهام رسم كاسينغ شخصية صغيرة بوجه مكرفط شوية، شعر أشعث، أسنان بارزة، ووجه خايب، ولكن فيها واحد الحلاوة في البشاعة ديالها، واحد الخليط بين الوحشية والبراءة، وسماها لابوبو. دازت الأيام وبدا كاسينغ كينشر قصص مصورة سميتها الوحوش، وكان لابوبو من بين الشخصيات ديالها، وكتحمل معها واحد الرسالة أن حتى الوحوش عندهم قلوب وحكايات كتستحق أنها تسمع. في عام 2019 جات واحد الفرصة ديال العمر، كاسينغ دخل في شراكة مع شركة صينية معروفة في صناعة الدمى والفيكورس. الشركة سميتها بوب مارت، وكانت عندهم فكرة مزيونة بزاف انهم يصاوبوا دوما ديال لابوبو على شكل بلاند بوكس، يعني كل واحد كيشري صندوق ما يعرفش شنو فيه حتى كيفتحو وكيلقى الشخصية من ديك السلسلة اللي هو باغي. هذه بحد ذاتها كانت فكرة جهنمية. علاش؟ حيت كتزيد من التشويق وكتخلي الناس كيولفوا انهم يجمعوهم كاملين. مؤخرا واحد مؤثرة أجنبية شرات لابوبو، خسرت الفلوس على ديك لابوبو، ولكن ملي فتحت لابوبو جبرت ماشي داك اللون او لا ديك الشخصية اللي كانت باغياها، كان خصها لون اخر. ايوا يا خوتي تما نهارت وبدات كضرب في لابوبو. مهم واحد الروينة عملت، عقلك ما يتوقعش انها تصرف هاد التصرف. علاش؟ على دمية. Gosh, if I don't get a pink Labubu this time, I'm crashing out. This is my final straw. I'm $400 deep. God, please be pink. What is this? Ray Labubu? وهاد لابوبو خوتي نورمالمون يعني غير الاطفال اللي خصهم يتعجبوا بها، لا، هاد لابوبو حتى المشاهير هبالوا عليها، كيف حال بلانك بينك ولا بالضبط نقولوا ليسا تصورت معاها، وهذا خلى الملايين ديال الفانز ديال الكيبوب يتهافتوا عليها. من بعد جات ريانا وكتجي كيم كارديشن حامله واحد الدميه ديال لابوبو وتصورات ودارت حاله خوتي في الانستغرام والتيك توك. وفي هاد اللحظه لابوبو ولات ماشي غير دميه، ولات موضه، ولات رمز عند بزاف ديال الناس انها شي حاجه واعره، شي حاجه اللي عامل هاد لابوبو راه الناس لاباس عليهم هما الواعرين. السؤال كيجي في البال اخوتي، اش عند هاد لابوبو اللي خلى الناس يطيحوا عليها بحال هكا؟ اولا الا جيتي تشوف المظهر ديالها خايب، كتجمع بين الغرابه واللطافه، واحد الوحش عابس ولكن مزيون. ثانيا فكره الصندوق اللي مغلوق، انت ما عارفش شنو غادي تلقى. هذا التشويق كيخلي الناس يشريو كتار باش يجمعوا السلسله كامله ولا يلقاو النسخه النادره.
وثالث حاجة، بزاف ديال الناس قالوا بلي لابوبو كتجسد واحد الحنين والبساطة في وسط هذا العالم المعقد. المهم ان البساطة ما عرفتش منين جابوها، لان باش تشري لابوبو ب1000 درهم راه ماشي بساطة. المهم ما علينا، وقال لك بحال واحد الملاذ يعني عاطفي صغير في شكل ديال الدنيا. يعني احنا عندنا مشكل ديال النقص ديال النقص في الحنان والنقص في العاطفة، بغاو يجبروه في الدنيا. وبهذا الشيء قال لك اخوتي يعني كتهرب بها من المشاكل ديال الحياة اليومية، واخا انا كنشوفها ما عندها حتى علاقة، ولكن الله اعلم. الناس قال لك يجبروها مهرب انهم يهربوا من المشاكل والحياة اليومية. وهاد لابوبو خوتي باش عمل هاد الضجة وهاد الروينة كاملة هي ملي دخل السوشيال ميديا في القصة. تيك توك ولا عامر بالفيديوهات ديال الناس كيسجلوا لحظة فتح الصناديق، وكل مرة كيتمناو انهم يلقاو النسخة النادرة. كاينين اخوتي حتى اللي داروا كوزبلاي ديال لابوبو، يعني لبسوا كيف حالهم وداروا تصاور كيف حالهم. كاينين بزاف ديال البراندات اللي بدات كدير مستلزمات واكسسوارات بشخصية لابوبو، يعني فيما كدور كجبر لابوبو لابوبو لابوبو. وهذا الهوس كامل خلى الطلب عليها يطلع، والناس ولات كتشريها بالجملة. وملي كيتسالى المخزون كتولي الدنيا خوتي كتوصل حتى من $500 في السوق السوداء، وكتلقاهم كيتقاتلوا عليها في المزادات. وبزاف ديال المحلات كيساليو المخزون في 24 ساعة، وكل مرة كتخرج نسخة جديدة كيوقع عليها الصف والروينة. بالنسبة لي خوتي انا ما يقوليش العقل ديالي انني نعمل الصف على مونيكا. المهم علينا. وملي ولات الهضره بزاف على هاد لابوبو، طلعت قصص اخرى في التيك توك كيقولوا بلي لابوبو هو نسخة من بازوزو، شيطان بلاد ما بين النهرين، لدرجة بقاو كيحطوا تصاور ديال لابوبو حدا تصاور ديال تمثال بازوزو، ولقاو الشبه في الفم العابس والاسنان البارزة. وزادوا قالوا ان بازوزو كان شيطان كيجيب الامراض والمصائب في الميثولوجيا، وبان حتى في الفيلم ديال الرعب الشهير دي اكزورسيس. واش هادشي بصح ولا حتى حاجه ما مأكده؟ اجي نسمع دابا الفنان ديال الشخصيه كاسينغلونغ شنو قال. خرج بلقاءات وقال حرفيا ان لابوبو ما عندها حتى علاقه بازوزو، وباللي هي مستوحاة من مخلوقات أسطورية شمال أوروبا. وحتى شركة بوب مارت علقت على الموضوع في شهر أبريل في واحد المنشور اللي كان ساخر، وقالت واش هذه لعبة ولا شي حاجة من العصور القديمة، راها مجرد دمية كيوت. أما الخبراء في الميثولوجيا حتى هما قالوا أن بازوزو كان عنده جناحات وقرون ووجه مخيب بزاف. أما لابوبو فهي غير شخصية كوميدية عابسة، ولكن ما كتشبهش بازوزو لا في الشكل ولا في الوظيفة. دابا اخوتي اجيو نعرفوا علاش انتشرت هاد الاشاعة. بزاف ديال المتخصصين في السوشيال ميديا قالوا هذه مجرد شائعة سريعة الانتشار، كيف حال هادشي ديال الدمية مسكونة او الطاقة الشيطانية، وكيتسمى في العالم ديال الساتانيك بانيك. هي موجة من الخوف كتنتشر بلا دليل، والدليل حتى دابا ما كاين حتى واقعة رسمية موثقة ولا حادث كيثبت ان لابوبو دارت شي حاجة خايبة، غير ان الناس كيتأثروا بالفيديوهات المفبركة وكيتخلعوا، وباللي لابوبو دمية فنية مستوحاة من الاساطير وما عندها حتى علاقة بتمثال بازوزو، وباللي الشبه في الابتسامة او الاسنان ماشي دليل، وبازوزو هو بيدو راه شيطان ديال الاساطير البابلية القديمة وشكله مغاير تماما. هاد النوع من الشائعات كتولي تنتشر حيت الناس كيعجبوها القصص الغامضة وكتصدق اي حاجة غريبة بلا ما كتحقق. ايوا خوتي، ملي شفتوا هاد القصة واش صدقتوها ولا كنتوا عارفين الحقيقة من الاول؟ المهم اخوتي اليوم لابوبو ماشي غير دمية، وانما ولات ظاهرة اجتماعية، رسالة مبطنة، فكرة تجارية ذكية، ومنتوج صغير قدر يتربى على عرش الشهرة في العالم، وماشي غير عند الأطفال وإنما حتى الكبار، وماشي غير في المغرب وإنما في العالم كله. إيوا خوتي قولوا لي في التعليق
شحال كتقدر تصرف باش تجيب دنيا كيف حال هادي؟ واش كتقدر تعمل بلاند بوكس وانت ما عارفش شنو فيه اولا ما تقدرش تعمل هادشي هذا؟ إلا عجبتك القصة ما تنسوش ديروا لايك، بارطاجيو الفيديو مع صحابكم، خليو لي رأيكم في التعاليق. وبالنسبة للناس باقي ما اشتركوش، راه معاكم قصص البقالية كل أسبوع قصة كيف حال هذه وأغرب. ودابا خوتي ما بقى عليا غير نقولكم مع السلامة إلى قصة أخرى إن شاء الله. باي باي.